نصرة الإسلام والحكام وكنوز العقيدة عجوة من سبق الأيام ما يطرح سهمها عجوة الغلبة هل الوقفة والأرية الشديدة يشهد التاريخ والدنيا على ساير قدمها والوفاء له الوفاء
لله والحمد لله المتفضل بنعمه وإحسانه، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه إلى يوم لقياه. سلام من الله ورحمة وبركات تعم الحاضرين وتتعداهم إلى الغائبين ممن منعتهم ظروفهم من الحضور والتواجد معنا في حفلنا واجتماعنا. لبست عباءتي ولم ألبس حزامي، لأنكم أنتم حزامي في وقت لزامي، وأنتم إذا ثارت الهيجاء حسامي، بكم ومعكم أرفض لحظة انهزامي. أنتم أنا وأنا أنتم اثنان لا يقبلان انقسامي. الغلباء تجمعنا مهما اختلفت الأسامي، جئت وجئتم إلى حفل الرجل الهمامي، إلى من بلغت مكارمه رؤوس الغمام. مبارك لنا زواجك يا جازع سليل الكرام، حللتم أهلا ونزلتم سهلا في ضيافة بني عامر. تراقصت وتمايلت جبال الحجاز طربا وفرحا بمقدمكم، وفاحت زهوره ترحيبا بحضوركم. أيا ترى أسألكم أيها الحضور، أليس العيد قد مضى أم أني كنت أحلم في فضا؟ إذا كان العيد قد مضى فما هو هذا العيد الذي أعيشه هذه الليلة؟ اجتماع أحبتي وأبناء عمومتي ليل ليس كالليالي، فيه يزدان ويعمر احتفالي، فيه اجتماع بكل الأحباب والأهالي. يحق لي أن أشدو في اختيالي، يحق لي أن أشدو في غرور واختيالي، ويحق لي أن أقول من منكم في جمالي، وأنا أعتلي منبرا في أجمل وأكبر احتفالي. لكل الحاضرين كل باسمه صغيرا وكبيرا، مرحبا تزمجره رعودا وتلحنه عصافيرا، نهديه لكم منا حبا وكرامة وتقديرا. ومعذور من منعه من تشريفنا ظرف عسيرا، وإن شئتم أن أقولها لكم بالعامية قلتها وأنتم أهلا لها. يا مرحبا ترحيبة يفرح بها، يا مرحبا ترحيبة ما لها حدود، ترحيبة يفخر بها الضيف والجار، اللي حضر يستاهل المسك والعود، واللي تغيب له جميلات الأعذار. فمرحبا بكم من حيث أثرتم إلى أن أنختم، ومرحبا بكم من حيث جئتم، والقلب ومقلة العين منزلكم، يقولها الشيخ فهد بن جازع آل شحيني السبيعي. وخير بداية وكل بداية آيات من المصحف الكريم يتلوها على مسامعكم الأخ فهد بن فيصل بن جازع السبيعي. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. والآن مع الكلمة الترحيبية بالضيوف الكرام، يتقدم بها إليكم الأخ ناصر بن جازع بن شحيني السبيعي نيابة عن الشيخ فهد بن جازع بن شحيني السبيعي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمداً يليق بجلالته وعظمته، نحمده عز وجل على سابغ نعمه وجليل فضله. خلق لنا من أنفسنا أزواجاً لنسكن إليها، وجعل بيننا مودة ورحمة، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على معلم البشرية وخير البرية محمد بن عبد الله الهادي إلى سواء السبيل، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. نيابة عن أخي فهد بن جازع بن شحيني، أرحب بالجميع أجمل ترحيب، شيوخ وأعيان القبيلة، ضيوفنا الأعزاء. أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بالجميع في محل الجميع، مرحبا تراحيب المطر، مرحبا هيل إعداد السيل بجميع من حضر حفلنا هذا، مرحبا بمن شرفنا من قريب ومن تعنى عناء السفر من بعيد. أيها الحفل الكريم،
مرحبا بهذه الوجوه النيرة التي أنارت المكان وأسعدت أهل المكان، وهذا دليل الوفاء والطيب، ولا يستغرب الطيب من أهله. حفلنا الكريم، هذا الجمع الكريم يدل على اللحمة والترابط، ونسأل الله أن يديم علينا نعمة الأمن والأمان تحت قيادة حكومتنا الرشيدة بقيادة خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وولي عهده الأمين صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان، ونسأل الله أن يعينهم وأن يرزقهم البطانة الصالحة. لا ننسى أن نتقدم بالتهاني والتبريكات لفارس هذه الليلة الابن جازع، ونبارك له على إتمام نصف دينه، ونقول بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. حفلنا الكريم، نرحب بكم مرة أخرى، ويعجز اللسان عن الترحيب والثناء والشكر لحضوركم. وفي ختام كلمتنا، نسأل الله العلي العظيم أن يعيدكم إلى أهليكم وأوطانكم سالمين غانمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بيض الله وجهك يا أبو طلال. وللشعر نفحة ومرور، فهو ديوان العرب مع قصيدة ترحيبية بالضيوف الكرام يتقدم بها إليكم الشاعر محمد بن جازع بن شحيني السبيعي. السلام عليكم، مساكم الله بالخير. الله يحييكم عدد مدار همة النيب وهرف الذيب. هاجوس شعري للمعاني ليندع، ما يردعه راس الطويل المهايف، آخذ من اجزال الطواريق مرماع وانقى بيوت كل بوها طرايف، خزايز الغزاي في وقت الاطماع، يوم انها ما بين غازي وحايف، احد يثورهن من اطناب الارباع، واحد ورا الاطراف مشفي وخايف، شعر ورثته ورث ما هو بجماع، من شاعر شعره عن الغير نايف، وقلبه اللي شاف المغاتير ينزع زوع الوحش من عاليات النوايف، يقول ما عرضتهن سوق الابياع لين خذاها اللي عليها الخلايف، ومن عقب ذا يا مرحبا كل ما شاع برق المزون المرزمات الردايف، واهلا هلا ما روجع الورق سجاع على الغصون المورقات النحايف، بكل ابلجن صيته مع الناس قد ذاع، وباللي حضرنا من جميع الطوايف. سلامتكم. صح لسانك. وما زلنا في واحة الشعر لم نغادرها، ونبقى وإياكم مع قصيدة شعرية يتقدم بها الشاعر عايض بن حزم البيرق السبيعي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحان من نوره كما نور مشكاه، يشع فقطار السماوات والأرض، يهدي النوره من تزود بتقواه، ويظل عنه من ترك سنه وفرض، يفرح بتوبة مذنب انتاهت اخطاه، وضاقت عليها الأرض بالطول والعرض، ترفع لها ليدي وتسجد له جباه، ويضاعف الحسنة لمن أحسن القرض. يا رب سترك يوم نحشر لك عراه، ورحمك يا ربي لنا ساعة العرض. أولاً نبارك لفارس هذه الأمسية، ونقول له كما قال المصطفى صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. الأمر الثاني، أنا أعتذر من المعازيب، ما علمت إن فيه برنامج ولا هم كفوا يستاهلوا القصيد، والقصيد والمدايح تزهاهم، لكن هذه قصيدة في سعادة في مناسبة عند أبو سعود جعله يسلم، سعادة محافظة تربة سابقة، أقول فيها: يا الله يا محيي رميم العظام، يا خالق الأكوان رب البرية، يا حي يا قيوم فردنا سلامي، يا المعطي المنان جزل العطية، نسألك توفيقك وحسن الختام، وحظني جنبنا الزلل والخطية، من بعدها وعداد وابل الغمام، وعداد برق الحياة وبردية، يا مرحبا في مرحبا يا الحشامي، على الشحم والطيب والشاذلية، في حلة الزيزوم على المقامي الوافي الصارم زبون الونية، شيخ المواقف والفعول
الجسامي شيخ الوفاء والطيب، والمقدرية أبو سعود الطيب ناصر، إحزامي يا حي طاريه ويا حي حيه من لابتن تعرف نهارا، الزحامي لابت فخر والوقفة الصيرمية، الأد عامر محتمين الجهامي، الأد عامر استاهلون. شيخ المواقف والفعولة الجسامية شيخ الوفاء والطيب، والمقدرية أبو سعود الطيب ناصر، إحزامي يا حي طاريه ويا حي حيه من لابتن تعرف نهارا، الزحامي لابت فخر والوقفة الصيرمية، الأد عامر محتمين الجهامي، الأد عامر متعبين العبية وحنا، هل الغلبة أكبر الأسامي أفعالنا من يوم بقعة صبية، أمجادنا تعرف شرق أمجادنا تعرف بشرقنا وشامي، جاتنا بحد السيف والحضرمية، هذا الكلام اللي يزيح الظلامي في وقتنا الحالي وفي الجاهلية، وكل القبائل الوافية بالتمام نفخر بهم في كل دار ونحية واختامها وإعداد وابل الغمامي، يا مرحبا في الحلة الحاتمية وسلامتكم. صح لسانك. وما زال الغيث منهمرا ومتواليا بتواجد الشعراء النبلاء، ومع قصيدة أخرى يتقدم بها الشاعر عبد الله بن محمد بن حصين الصندلي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كل عام وأنتم بخير. حقيقة نعتذر من المعازيم في القصيدة ويبشرون بالعوض. أبيات في أبو سعود: يا مرحبا باسم شيخ يعشق الطالة، لجل المواجيب قدم حاله وماله، ابن قعيد وهذا الاسم لا طري، فخامة الاسم تكفي والسعد فاله، ابن قعيد وهذا الاسم لا طري، فخامة الاسم تكفي والسعد فاله، أقواله أفعال وأفعاله تنومسنا، شيخ على قمة الأمجاد من زاله، هذاك حيلان والعزوة بني عامر، قوم الدهاسي لكبر الحمل يشتاله. يستاهل. هذاك حيلان والعزوة بني عامر، قوم الدهاسي لكبر الحمل يشتاله، له في المعالي شموخ ومجد مسمى، معرب الساس من عمه ومن خاله، لسيرتم بين خلق الله تناقلها بالطيب والجود في حله وترحاله، هذا أحزام القبيلة طالت سنينه، يسعد عين الرفيز اللي تعنى له، يبشر بفزعة كريم وينجلي همه، ولا يرجع إلا تسر وتفرح أحواله، مهما كتبنا لا يمكن نوفي حقوقه، نهر من الجود يهنى من سكن جاله، يحتاج ديوان والغلبة بني عمي، يبيلها جامعة وأبحاث ورسالة، اسبيع يقف لها التاريخ ويحيي، يا مرحبا يا أهل التاريخ وأبطاله، اسبيع يقف لها التاريخ ويحيي، يا مرحبا يا أهل التاريخ وأبطاله، اي والله اسبيع يا عزي ونوماسي، اي والله اسبيع لجا صالها وجالها، اي والله اسبيع يا فخري على الدنيا، اللي ذكرهم حزين ينشرح باله، انا اشهد اني فخور بعزوه الغلبه، عوق المعادي عمى عينها وسلاله، افعالنا بين خلق الله تميزنا، يوم العرب بين رجليها وجماله، ما ودي اطيل لان الوقت ما يكفي، ابا اختصر والبقيه طالها او طالها، امواتنا تدخل الحيين واحيانا الجند للقوم رجليه وخياله. سلامتكم. صح لسانك وبيض الله وجهك. وقصيدة أخرى جاءت من ضيف عزيز للشاعر علي بن حمد المري، ويلقيها نيابة عن همشاري بن هادي القحطاني. السلام عليكم، الله يمسيكم بخير جميع، وكل عام أنتم بخير، والله ابني بيتك يجعل بيت الصيب والنصيب، ومرحبا بكم في محل ابو جازه. يقول: يا مفلح ابشر بي لاحن الوعد، ما للعذر داعي ولا فيه ثمره،
في لازم الغالي ترى مالي مصد في لازم نقدم ولا نرجع ورا ابشر بقاف انجزل وبيات انجدد يعجبها الناقد ويعجب منقرة يا مرحبا في حفل جازع بن فهد باسمك بن جازع اعداد برق انسارة باللي تلافوا عقب محل الوعد يا مرحبا وعداد سيل قجرة في حلة اهل الطيب وافين العهد وقفاتهم يدري بهلي ما درى والله نعم يا فهد وبلا عدد بشتك الربعك ساعة الشدة ذرة كفو يستاهل من روس قوم للخوي درعوا سند وعدوهم ما ذاك لدى تنكرة بدر حرار كل ما حل الهدد هل فزعة تعرف ومجد يذكرة عامرهم والله حزام السعد خصيمهم يبطي جرحا ما برى عوامر الهم سترضى في تلجعد العيون هماتهم مشايخهم مرة ليعتزوا بسبيع وليعتزوا بسبيع غصب يرتعد منه ويعاديهم إلى رد البرى كم طامع إلا شاف بيرقم هجد تدحر كبير القوم وعيونه تراها العزوة الغلبة على العاين نكد من ضربهم كم واحد تحت الثرى سلامتكم ورضاكم صح لسانك وبيض الله وجهك وقصيدة شعرية أخيرة وختامها مسك يتقدم الشاعر سعود الكرشمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الأولى كل عام أنتم بخير وعيد الله عليكم مبارك ثاني شيء مبارك الجازع والله يوفقه وأتشرف بحضوري بينكم يا سبيع الداعي اللي الحفل سبيع يدعيني الله يحييه ويحيي مناديبه ابن شحيني معاريفه تعنيني واجب سبيعي على واحد من عتيبه مزارق الطيب دايم بينه وبيني والمعرفة والوفا والعز والهيبة مزارق الطيب دايم بينه وبيني والمعرفة والوفا والعز والهيبة يا عبيد في حفل جازع لا توصيني الحفل حفلي وجزل الشعر بجيبه اي والله الحفل يعنيكم ويعنيني خوي الطيب افرح له ومريبه دايم قصيدي ينومسني ويشفيني اتعب على حبكه المعنى وتركيبه واللي يغني على مسحوب وهجيني يلقى قصيدي ولا يلقى عذريبه واللي يغني على مسحوب وهجيني يلقى قصيدي ولا يلقى عذريبه اكتب على صفحة افكاري عناويني وضيف المشاعر تحييبه معازيبه يا سبيع يلي على الطالة معييني يا فزعة اللي ظروف الوقت توميبه يا سبيع يلي على الطالة معييني يا فزعة اللي ظروف الوقت توميبه حماي تلبل وملحقت المخليني مدلهين القصير ولو كثر عيبه حماي تلبل وملحقت المخليني مدلهين القصير ولو كثر عيبه وانثار عجرمك جوف المياديني كم راس شيخ يوطى عن تلابيبه تحكي عن امجادكم كل الدواويني وشيب من طاولة السبعانة وشيبه المدح في عزوة الغلبة ينشميني ويشوش راسي وانا واحد من عتيبه ربيع عتيبه عليكم زود المدح في عزوة الغلبة ينشميني ويشوش راسي وانا واحد من عتيبه ربيع عتيبه مرجحة الموازين ولي ما يعرف عتيبه وش اسوي بس سلامت بيض الله وجه الشاعر بيض الله وجهه وافي وقصيدة جزله لم ينتهي أو لم تنتهي فقرات حفلنا ندعوكم الآن إلى أمسية شعرية بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة على رسول الله مرحبا بكم أيها الحضور الكرام والمشاهدين الأعزاء في أمسية شعرية وشاعرية
ومع شعراء لديهم القدرة على اختلاج المشاعر وملامسة الأحاسيس، شعراء يعرفون كيف يستخدمون أقلامهم ويجعلونها خدماً مطيعاً لما يريدون قوله. معي رحبوا بالشاعر عيسى السواجي والشاعر سعود الكرشمي والشاعر عبد الله بن حسين الصندلي، فمرحباً بهم جميعاً على طاولة الأمسية الشعرية المقامة بمناسبة زواج أخي وصديقي جازع بن فهد السبيعي. نبدأ مع الشاعر سعود الكرشمي، شاعر كبير ولديه المزيد من القصائد، ونطلب منه قصيدة مختارة بما أنها الأولى. الله يمسيكم بالخير. يا خالد اسمح لي ببيت انت لايقته، جايز الوضعي وسنداني ومطرقتي، الشعر ضايق وانا ضايق وضايقته، يبيني اعطيه لين ارضيه من وقتي، في مجتمع ما تعرف الشعر ذايقته، وشهوله اشرح خلق الله ذايقتي، مصانع الشعر سافيته وحايقته، كلني نادي تعالوا في مسابقتي، واللي على القاف سايقها وسايقته، ما داقل الشي من بحري وملعقتي، والمبدع اللي من القمه مايقته في قلب الخوف من حبلي وشنقتي. سلام سلام، صح لسانك. مع الشاعر عيسى، ونطلب منه قصيدة غزلية. القلوب خضر وزواج، ولعله يتشجعون بعض الشيبان اللي تو قلوبهم خضر. يا عبيد ما العذر بيبان، يا عبيد علم بها السبعان ثم خص جازع، من طيبكم يا أهل الوفادون تحديد أعنالكم، يا سبيع من نجد فازع، وفرحتك يا جازع مع عيادنا عيد، ونانيب عن دعوة هل الطيب جازع. أسعد الله مساكم وكل عام أنتم بخير، وبارك لأخوي جازع، وعسى الله يوفق إن شاء الله. على محطات الإبداع ولحون القصيد وقفت وقفة تأمل في محطاتها، فترة نقاها بعدها ببتدي من جديد أغني لحونها وأصخر أبياتها، أحياناً الشعر بيدين الهواجيس قيد ولا تحرر قيوده، صرختهاتها وقريحتي ما تحب إلا الجديد الفريد، تلهم شعوري قبل تشرح معاناتها، علقت فيها الهقاوي واعتبرها رصيد من عقب ما علقت بيدي هقواتها، أشوف في دورة الأيام ضد وضديد، ولا عرفنا عواقبها وغاياتها، المجتمع في خطر والوقت راسه عنيد، والناس خطواتها عكس اتجاهاتها، سهم التطور بسطواته علينا يزيد وسط الضماير، وغير من طموحاتها ناس تغرد وتنشر ما تحب وتريد، تملك مواهب ولا تملك شهاداتها، إعلامي وناقد وكاتب وساعي بريد، والخافي أعظم لونها طارت أصواتها، إعلامي وكاتب وناقد وساعي بريد، والخافي أعظم لو إنها طالت أصواتها، كل على شاشته جالس وكنه وحيد، إلى متى والعقول تضيع أوقاتها، اللي من أول قريب اليوم صار البعيد، حتى المسافات تاهت في مسافاتها، عقب اجتماعاتنا اللي كأنها يوم عيد، اليوم شوف المجالس واجتماعاتها، نوثق الجلسة بسلفي وضحكت بليد، من دون ما نستلذ بطعم لحظاتها، ذابت علاقاتنا مثل مذاب الجليد، وتأثيرها أصبح يهدد في اعتقاداتها، عبرت ما في شعوري والكلام الأكيد، العاقل اللي يقوم يلملم شتاتها. وسلامت. صح لسانك، صح لسانك. حطيتنا غزلية شيلة. طيب معنا الشاعر
عبد الله بن حصين السبيعي. نعم. نخلي المشاركة عنده مفتوحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول يالله عساده من السحاب المزابير يهل وبله فوق مكة وطيبة ويعم كل المملكة دون تقصير، ما فيه قطرة لا يحصل نصيبه، دولتها للعوجة ادهاها المناعير مطوعين العاصية والصعيبة اللي خذوها بالسيوف البواتير من فوق خشم المعتدي بالغصيبة، اللي خذوها بالسيوف البواتير من فوق خشم المعتدي بالغصيبة، يوم النبو تركي لها واصل السير صارت بعيدات المسافة قريبة مع 40 من الزحول المسافير، ما فيهم اللي فيه شكها أوريبة، يوم انحروا عجلان مع فزة الطير حطوه في وجه السهم والضريبة، دمه من الفيصل سوات الشخاتير يفوح دمه مثل دم الجليبة، والذنب نادى الخير في دولة الخير، الحكم المعزي بسطوها وهيبة، حث القدم من شام بيعها وتغيير، وحد مناطقها بحنكها عجيبة، ورست مثل ما يرسي طويق والنير، وحل السعد فيها بدال المصيبة، وتسلسلوا بالحكم فيها الأساطير حتى وصل سلمان عزها أوذيبه، اللي وقف بالحزم ضد العصير، ولاهي على ليث المعارك غريبة، عرض رقاب أعداه حد البواتير لين أوجع المستعربة والعريبة، دون العرب وقف مثل وقفة الزير وكسر على رأس الصليبي صليبه، شفهم جنوده دون داره طوابير، أشاوس تحت الظروف العصيبة، كم من عدو حاول يجيهم مغير حطوه في نار تزايد لهيبه، وطن وطن نهضه ونافه وتطوير برؤية محمد ومجده وطيبه، سحاب فكره صب وانبت نواوير وعم الحياة كل البلاد الحبيبة، وهبهم الله ملك وهبهم الله ملك هيبة وتوقير وشعب مواقيفه عظامنا مهيبة، لهم الولا منا محبة وتقدير ولهم الوفاء وقت الطليبة وطليبة. وسلامتكم سعود. باقي عندك شيء تتحفنا؟ تفضل، مفتوح، طلبنا من غزلية وما قصر. دعاني قصيدي بعد غيبة وزان القاف، وتفننت في مبنى القصيدة ومعناها، لو ان المشاعر طبعها فالقصيدة إرهاف، بقسى عليها قسوة الوقت وحداها، ظروف الحياة إلها على الطيبين إجحاف، مرارة شقاها قبل ضحكة محياها، خذت من بياض أيامها العدل والإنصاف، وخلت لياليها تصفح قضاياها، الأمال تذكر فوق الأفاق ما تنشاف، بيوت جمعنا ثاثها قبل مبناها، بسطنا إفراش الخير والمقبلات الحاف، وجيهن يبرمجها الخيال ورسمناها، مدام الولد يقدر يعدي على المشراف، وراها لين يلحق على قصاها، وليقف الرجل مهمته حذفت الحذاف، وجيها الرجال عن المشاريه تحماها، مدام النوايا صافية والقلوب انضاف، نكسر قرون المخطية ونتحداها، موازيننا عند النشامة ما هي بخفاف، وهقواتنا ما كل شخص يتهقواها، ما نقصر عن الماجوب يوم السنين إعجاف، هذا طبعنا وسلومهنا حفظناها، على سلمنا نرسمنا فالحياة أهداف، ونفس سعت للخير مخاب مسعاها، حياة بلا جهد وتعب باردة تنعاف، لا تغريك لو زانلك ماها ومرعاها، تعلم من أحداث الزمن ما عليك إخلاف، اللي أجتك بولها تعلمك بتلاها، سنين التجارب في المدارس ثلاث أضعاف حروف تلاميذ المدارس تهجاها. سلام. صح لسانك، صح لسانك. نعود للشاعر عيسى ونقول نبي شيلة، إن كان لك الشيلات نبي شيلة. يا هاجسي واللي على البال سواه، الحق ما يزعل طوال الأشانب، لو أعطي الواحد على قد جوه، ماني بسالم من محش العراقب،
تزيدني صكات الأيام قوة وتعطيني الخبرة دروس وتجارب أخذت من رأس السلام وعلوه تركت قسم مغثر بين المشارب للي ما يلزمهم مع الوقت خوه وبين العرب ما يعرفون المواجب والوقت لو تغيب فيها المروه نقيت من بين الاصاحب صاحب اللي ليا من جيت للشب ضوه على متى ترحب كثرة تراحب من يجتمع فيها الكرم والحموة ما يلحق الشكة ولا يلحق الرب والشعر له دوره ويعلو سموه عن شلة اللي يلحقون المشاهد وأنا مع الشعر شاعر مفوه يعرف متى يحضر ويعرف متى يغيب سلامتكم صح لسانك يا الشاعر المفوه نبي قصيدة غزلية مطلوبة مرة وأنا كنت جالس في انتظار المطار كل الدقايق مع الساعات عديتها عيني على ساعتي لديت فيها يسار صدفة رفعت النظر والعين لديتها لديت شفت العيون مقصفات العمار لو جبت كفي على عينها مغطيتها لديت شفت العيون مقصفات العمار لو جبت كفي على عينها ما غطيتها سبحانك الله يا رب السماء والبحار كل الوصوف الجميلة فيها حطيتها وسكت القدم ما شعرت انها على الأرض سار 20 خطوة لصوب الزينة مشيتها وكل الخلايق تناظر من كبار وصغار وثر الحياة ردني عنها ولا جيتها نظراتها معجبة يا قلب والاحتقار عجزت لفهم عيونه لا رحم ميتها مر الوكاد أو شكل القلاع والدم فار حتى التذاكر على عصابي ومديتها ومؤكد رحلته وأنا على الانتظار قال الموظف ترى تذكرتك ألغيتها ثم ودعتني بنظرات الغلاء والوقار كانها تقول المشاعر معك خليتها وقفت وخلت خفوقي بين نار وغار ما همني رحلتي همي ما حكيتها يا كيف حبيتها من دون لجني ثمار ما خد جوالها ولا عرف بيتها ثم طارت الطائرة والزين في الجو طار محظوظ اللي بسط الجو خاويتها سلامت سعود انفتح الباب انفتح الباب يا سعود والله انا الغزل يلي علشان الغلا تطرق الباب باب الغلا ما هو باب العمارة ادخل على الله قبل تقضي بالأهداب اسدل على الحب العفيفة أستارة احفظ غلانا عم شريها الأصحاب ترى غلانا يستحل الصدارة حنا نحسب الكل من نغلي إحساب ونقدره قدر السبيعي الجارة مقدارنا عند الرفاقة والأجناب وصدورنا للطيب فيها حرارة ما نحسد الطيب على نظرة إعجاب لو نظرة المشتاق ساسة الإثارة قل له ترى جرح الزمن ما بعد طاب والمنتظر في الوقت طال انتظاره تشوفني شايب وأنا توني شاب والشيب في وجه الرجل من وقاره وإن كان نظراتك مشاريه واعتابه بشر بقلبي وانت كلك إبشارة الشوق دوب إنه حضر ما بعد غاب والرمز ما بين اثنين الإشارة ترى المشاعر صادقة بين الأحباب أقول هالك وبصريحة العبارة لكن ما أنا معك لا تقفل الباب باب الغلا ما هو باب العمارة سلام صح لسانك والله صعبة بس عاد وش نسوي بنطلب نطوع قصيدة غزلية ها حاضرة حن قلبي حنت اللي ولدها في المراح
أجرعت بالصوت من حرمة في جوبها، دقها المغوار في ناحره والدم فاح، واحتداها الشبك والشر قام يلوفها. شايب جاهل مسير وبغت الصباح، فالتخاتق عند ذوده ما غير يحوفها. ما تصده في الكرامة عواصيف الرياح، جعلها تسلم يمين ما تصده في الكرامة عواصيف الرياح جعلها تسلم يمين تعز ضيوفها. وبركت مع تبغي مجي ولا مراح، وعافت الماء وانطوت ما تبي مصروفها. من سمعها ما حصل لها تسلي وانشراح، تنبقعه حضرت في حشاها ظروفها. من زمان هيض القلب وعلى الاجتياح، اختلط حكم المصنف على مصنوفها. استوت روس العرب في التمييز والنجاح، قامت العريف تزمي على معروفها. ارتفع سوق اليدين القصيرة والشحاح، رشحوها سبة المال رغم صدوفها. والرجال اللي تعز المهند والرماح، اجهلوها يوم كل الرصيد سيوفها. عالم ما تعرف الملهماجة من القراح، ما تميز بين روس العرب وكتوفها. شف فلسطين الحبيبة تعزي يا صلاح، والأكيد أن العرب كل يوم تشوفها. لو صدح بالله أكبر بلال بن رباح، ما يناسب في عملها وعكس شفوفها. القلوب الغلف مهيب تفقه للفلاح، كل شيء فينا حطيب غصب يطوفها. جعلهم فدوة راع الناقه اللي في المراح، وجعلهم يفدون يمنا تعز ضيوفها. سلامتكم. سعود اختيارية، ما عاد بنحاد دينكم على الشباب، خذوا حقهم ولا الحين جماعي، تفضل. اعطيكم خمسة ابيات او ستة. لعاد تلحقني ملامه ومشروه، ولا تقول اصبر ترى الوقت توه، دام الاخو يصبر على زلة اخوه، لازال باقي للمروه مروه. حنا نعيش بوقت ملوي ومشبوه، فيها الرجل والذيب صاحب عدوه، والمال غير وضعنا لاب وابوه، يا قل حسناته يا كثر سوه. والمشكله لا طاح بيدينا مسبوه، وقعد يسوي له من الضعف قوه، وقام وضعوف الخلق جنبه وشالوه. المجتمع ضاع اسفله معلوه، وان كان صار الصدق منفي ومكروه، مسيلمه قبل الدعاء بنبوه. ابليس حي وما يسوي سواه، تقول يعطونا على قد جوه. سلامتك. صح لسانك. عيسى قصيدة اختيارية. يا صاحبي لاحظت فيك الصواديف، والبارحة ما نمت واليوم ما نمت، وش فيك كن مهدد رقبتك السيف اللي غفت عينك بعد غفوتك. قمت أنا رفيقك لعصفتك العواصيف، وانت حزام اللي اليامن تحيزم، زلتك بشربها مثل دلة الكيف، وبموت فيها ما هرشت وتكلمت. زلتك بشربها مثل دلة الكيف، وبموت فيها ما هرجت وتكلمت. حنا رفاقتنا غشتها المعاريف ومزارق بالطيب، لا من تقدمت ولا الردي لو هو يولف سواليف. انت تعرف اني عن مقابله شمت نصمت، ولا نوقف بوجه الملاقيف، ولا هي رخامه لارتفعنا عن الشمت. الصمت حكمه، مير بعض المواقيف ما تلزم الحكمه ولا تلزم الصمت. سلام. صح لسانك. اخوي عبد الله قصيده اختياريه. فيه تغريده طلبت مني وبعدها قصيده ان شاء الله. يقول دام الصبر منزوع والرفق منزوع، عليك يا رب الخلايق عوضنا. لا تطاوعون ابليس تراه مقلوع، سبب مصايبنا وسبت مرضنا. الى متى وانا عليات موضوع، الى متى وانا عليات موضوع، ما عاد نقبل هرجتنا من بعضنا. الموت له هجمه على طول الاسبوع، كثر ما اخذ منا لكن ما وعظنا. كم من رفيق من رفاقته مفجوع، يا ليتنا مما يصير اتعظنا. يقول الله على الدنيا وصكاتها الاقدار، كم عقدت حبل وحبل تحله، فيها يبينون المطاليق الاخيار، ويبين فيها كل غاوي وعله. ترى الرجال جبال ورجوم واسوار، وبعطيكم التوصيف دقها وجله. رجل يروس القوم ويروس الاشوار، ومن عارضه رد عنها بلد الله. ورجل شجيع وهيبته تحمي الدار، واليا جلس في مجلس
ما تمله رجلا يدسم شارب الضيف والجار دايم يزورون النشامى محله رجل حليم وفي المهمات مغوار سيف معك في كل لحظة تسله رجل سديد الراي ويحفظ الأسرار واليادعي في لازم جاك كله رجل معك أحيان وأحيان بوار محتال وإحبال المصالح تتله رجل حياته كلها بين الأمتار هذا يعامل به هذا أحبل له رجل على ربعه مثل واهج النار وعند الغريب يزين طبعها أودل له رجل اللي يقدم له العذر عذار يحش من لافين والحمل شل له رجل ضعيف عزوم وقصير أشبار يرضى على نفسه طريق المذل له رجل اللي يسمع الخبر صار ثرثار ذي مهنته في كل ساعة يهل له رجل مع العربان داوي وخطار يفطر بحله ويتغدى بحله وجهة نظر تنصاب عيدين الأنظار عبر القناة وفي غلاف المجلة وظفت فيها ما طرى لي من أفكار والشعر ملح في صحيحه وقل له سلامتك. صح لسانك سعود. ختامية. زان القصيد وفل الضحكة إحجاج واغتاب كالهاجس عسى الله يبيحه اللي سجنته عام من دونه سياج يا هل فرج واذبح لشوفه ذبيحة تكفكر مه لا تذبحه بتغ الناج قبل العذر من شاعرك تستميحه ما كان لمصادم طواريك محتاج يوم الموارد في غيابك شحيحه بيت بدوي طيب ومعاميل وسراج وسرج العبية والحطب والصفيحة صبره على الدنيا يبشر بالأفراج وكبوة جواده تنذره عن مطيحه الاسم قبل الحسم في شوطة الانتاج والخير لفي ناصي الحلم ضيحة ولا الهموم بصدري أفواج وأفواج حيام لو فجوج صدري فسيحة ماني مورتها على عد هداج ولاني مدور من حداها منيحة إن كان من فكت الطريق الأدراج من دونها سكيت باب القريحة وكتبت يا زوار منعا للإحراج ما عاد عندي غير باب النصيحة هل يبي عن ضيقة الخاطر علاج عليه بيات الكتاب الفصيحة في روضة المسجد على خير منهاج بين الأخلة كاسبين المديحة اللي هنا واللي ورا ساحل العاج كل الشرايح تحتوي يا شريحة. صح لسانك صح لسانك. عيسى اختيارية ومطلوب منك تنتهي الختامية. قريحة الشاعر اللي زادت أشعاره تحتاج راحة تعدل في موازنها واليوم غصن القصيد يفوح بزهاره ورسالتي واضحة من دون عنونها الناس كل على قدره ومقداره وتجارب الوقت تظهر لك معادنها صكات الأيام بين الناس دوارة ما فيها أحد من جميع الناس يضمنها ودنياك وبليس من تاره اللي أتاره يغويك فيها ويظهر لك مفاتنها لكن حرك سكونك واركز الشارة لدنة الصاملة لا تنتهي عنها لكن حرك سكونك واركز الشارة لدنة الصاملة لا تنتهي عنها ترى المراجل تبا وقفات جبارة على جميع المواقف تامر وتنهى لا تستشير الردي يغويك بشواره اعرف شويرك ونفسك للعلا صنها وحنا ما نجهل ظروف الوقت واختاره لكن نحاول على وزنه نوازنها نحرص على خوة الطيب ونختارها اللي لأطالة الرفقة يثمنها والرفقة اللي على ما قيل بوارها البعد عنها تراها خير لي منها وسلامتك. حبر القلم يقرب القبضة يميني والنوم ما وقف على باب عيني وانا ليا مني نويت الكتابة لابد بيح في القصايد كنيني ودي بخوة صاحب ما تغير وحبل الثقة ممدود بينه وبيني يعرف ليا منه نصاني لقاني وليا نصيت فاللوازم يبيني خوة فخر ما هي بخوة مصالح تثبت لي أدارت عليها السنين خوة فخر ما هي بخوة مصالح تثبت لي أدارت عليها السنين نبان سج الرجل مع كل مزنة في خايع يجلي همومة الحزين ونبان شب النار
في جال مسيار ان انا اكل الا كل صيد سميني وكل يعد السالفه دون زله وجر لحن السامري والهجيني هادي طرات البال لا ضاق بالي بعيد عن ضغط الحياه الروتيني ومن عقبها ما ابغى ولا شيء يذكر الا رضا الله ثم رضا والديني. سلامتك. صح لسانك صح لسانك. عبد الله ختاميه يقول أوقد منار الفكر في كل الأوطان واحذر تكون اللا مبالي وغافل الهمة الحربة ولا مال ميدان والمجد سيف ما أخذه كل جافل وإذا نجحت أحيان واخفقت فحيان نقشت تاريخ بالإصرار أحافل يبقى الأثر اللي يقدمه الإنسان ويشع نوره من خلال التكافل دام الصبر مزبان والعلم عنوان بتبل تبدك من يا نبيع أهافل ولا تنزعج من كلمة فلان وفلان تسعة من أعشار السعادة تغافل ولا يغرك الميزان في بعض الأوزان كم من ثقيل عنده المخ قافل. سلامتك. ما قصر الشعراء في تقديم قصائد ولعلكم تسمحون لي أن أحذو حذوهم بقصيدة منقولة ببعض التصرف منقولة ببعض التصرف ليست لي ولكنها أعجبتني فأحببت أن أنقلها هدية فأقول يا جازع العليا لها 10 بنود سجل وأنا بمليك واحفظ عددها من شاف ما يلحق عيب ومنقود احفظ وصاتي والوصاه اعتمدها أوصيك قبل الجسم يدبيبها الدود في حفرة لا بد نسكن لحدها دنيا العنا فيها مشاريب وعدود وكم واحد إلا حاجة ما وردها عليك بالتقوى ترى العمر محدود واردع هوى النفس الدنية وقدها احفظ صلاتك تكسب الرزق والفوت تكسب مكاسيب الحياة وسعدها وصوم رمضان وزكي الشام خطود ترى البيوت النايفة من عمدها وجالس هل التوحيد والعز والجود واترك مقاريد العباد وقردها واحسن جوار الجار لو كان مقرود لو جار نفسك لا تبين نكدها والضيف عطها الطيب والطيب مردود اكسب جناب الطيبين وسندها عقب الشحم والبن قدم لها العود حيثك من اللي من لفاها حمدها وبنت الردي لو هي زلال وقرهود حذراك تقربها وتمسك بيدها خذ بنت قرمن عند الأجواد محمود لجى نهار الهوش بين ولدها وزلت رفيقك لا لفت دون مقصود لا تمسك الزلة وهو ما قصدها 3 مررها ولا شك بشهود والرابعة شب الحطب لو وردها هذه 10 وإن كان تبغين يزود سجل على 10 الوصايا وزدها الظلم شين وتالي الظلم مردود والغيظ شيطان الكبود وكبدها والصمت زينة والحكي سيف محدود والحقد غيمة والتباغض بردها فكر وميز واعرف البيض والسود واحذر قلوب الحاسدين وحسدها يا اخوك بين الناس طارد ومطرود ما تجهلك بعض الحرار وهددها وانضامتك دنياك واصبحت مبهود اطلب من المولى يحلل عقدها هذه نصيحه وانت بعطيني وعود واهل الوفا والعرف توفي وعدها قدمتها بالمسك والطيب والعود زرعتها لك زرع وانت تحصدها حميتها من دون ملح وبارود خوف على اهل منتقد ينتقدها واختامها العليا لها 10 بنود يلي تبي العليا تمعن وعدها. وفي ختام حفلنا نشكر شعراءنا شكرا جزيلا على تواجدهم معنا وإتحافنا بدررهم الفريدة ونشكر كل الحضور الذين جاءوا من بعيد وقريب وتحملوا عناء الحضور فلكم جميعا الشكر والتقدير ونسأل الله أن يوفق أخينا جازع فيما سعى فيه وأن يحفظكم ويرعاكم ويشكر مسعاكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تبقى معنا تكريم المشاركين والشعراء في حفلنا لهذه الليلة. فيض الله وجيهكم والله لا يهينكم. الآن مع تكريم الشعراء لهذه الليلة أولا الشاعر سعود الكرشمي تفضل.
نواصل تكريم شعراء هذه الليلة الآن مع الشاعر عيسى السواجي، تفضل. أنا ما